تشري راحتك وتهني بالك مع الشقق المطلوبة والمحبوبة، الشقق اللي مشمسة طيلة النهار. كما كيقولوا الدار اللي يدخل لها الشمس ما يدخلهاش الطبيب. هاد الشقق اللي جاتنا في meuble من R+4 بجوج ديال البيوت وصالون و séjour ومطبخ مجهز. هذا الصالون مع séjour اللي كيتفرق بهاد ال design كيتزين بهاد ال LED مع les spots. جاينا في صالة محبوبة مفتوحة. هنا l'installation ديال التلفزيون في الامام ديالك. هذا هو الباب ديال الدخلة. جاينا ب finition جد ممتاز. مازالين جوج ديال الشقق في ال troisième étage. ال meuble من R+4 كيتوفر على الكراج. هاد الشقق راه فيها الدعم. الموقع كنتواجدو قريب من حي النخيل ومن l'autoroute. المساحة 68 متر. هذا البيت الاول. شوف معايا هاد la face جاينا بسيلفيا وال face الاخر جاينا بلاتينيا. هنا كيتواجد هاد البانكو. شوف معايا الشمس الله يبارك مشمشين طيلة النهار. كيتحط بالجاج trempé. بلاكارات مغلفين ومقسومين كما ينبغي، مقسومين بال MDF باخر ال finition في السوق العقاري. دائما تنتواجدو قرب من حي النخيل. الفيديو ديالنا بالكامل تلقاوه في عقارات الصحراوي بفاس على اليوتيوب، الرابط في اعلى الفيديو. هذا المطبخ اللي مجلج حتى ال plafond كما كتلاحظوا معايا، كيتوفر فيه بوطا castrie مع الفران و la hotte ديالها، l'installation ديال الثلاجة ديالك مع ديال الماكينة الصابون و ال chauffe-eau، الاطلاله ديالو la cour. شوف معايا الجليج حتى ال plafond خشب كما ينبغي مزيان، بهاد ال poignées اللي جاينا في اللون كحل مزيان. هنا كيتواجد هاد ال vasque العصري بالمراية ديالو، القرب منه الحمام اللي مجلج حتى ال plafond، تيتواجد فيه vasque اخر بالرشاش ديالو والمسائل كل ما تحتاج. الثمن هو 42 مليون بالدعم ديال 7. هذا البيت الثاني. البيوت بجوج فيهم بلاكارات. شوف معايا الصباغه الله يبارك، صباغه ب finition ممتاز جد رائع. بلاكارات مغلفين ومقسومين، غير سيق ودخل كما كيقولوا. اللي بغى يشوف هاد الشقق ما عليه الا يتصل بنا في النمرة اللي على الفيديو. ما تنساوش الاشتراك معنا كجزاء فضلا منكم، والى فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.